لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا مع وصول هربي وتامي تم تكليفي بأنشطة أكبر وأوسع بكثير. ابتدأت بعملية إدارة المشاريع التابعة للوكالة، عملية تقديم التحليلات بشكل يومي ومكثف. في موضوع تهريب العملة الصعبة، أنا كنت أجمع المعلومات عن تواجد العملة الصعبة في البلد، وإيش ما هي الأسباب التي منعت البنوك من ترحيل العملة الصعبة. الأمريكي أيضا كان مهتم بموضوع العملة الجديدة وطباعتها، يعني بحكم أنها كلما طبعت عملة كما ذكرت سابقا كلما تدهور أسعار أو سعر العملة الوطنية والمحلية بشكل أكبر. في عام 2020-2021 قمت بربط مهندس شبكات وسيرفرات مع ضابط الأمن الإقليمي دانيال حناء، والذي يتبع مكتب التحقيقات الفيدرالي. أفاد هذا الشخص المهندس أنه يمتلك معلومات مهمة يريد أن يعطيها للأمريكان مقابل الحصول على مبالغ مالية. عام 2016 كلفني السيد براد هانسند، الذي كان نائبا للسفير الأمريكي ومسؤول الاستخبارات الأمريكية، باستلام شفرة البنك المركزي ونقلها إلى عدن من السيد إبراهيم النهاري، واستلمت الشفرة ونقلتها إلى عدن. من ضمن مهامي عمل التحليلات الأمنية عن اليمن والخطط الأمنية أيضا، وذكر في تقييم الأداء الخاص بي أن التقارير الخاصة بي تقوم بمساعدة الأمريكيين ومتخذي القرار على وضع السياسات والاستراتيجيات. من ضمن التقارير كمان اللي رسلتها كان رسل لي مسؤول القسم الاقتصادي والسياسي كريس عن صورة للحشد النبوي في 2001.